صباحو، كيفكن؟ اليوم رح نغوص مع بعض لنعرف السبب الجذري الرئيسي للمشاعر المخفية اللي عم تسبب لك سعالك. بتعرف انه جسمك بيعبر لك، بيطلع لك هالمشاعر المخفية بعمق بداخلك يلي انت ما عم تقدر تعبر عنها ولا عم تحكي عنها، بيطلع لك اياها بشكل سعال لتحلها. بحبكن.